السلام عليكم. اهلا بيكم في فيديو جديد من قناتي مروة صقر. النهارده هعمل لكم وصفة من المطبخ الفرنسي طعمها تحفة جدا، وهي الفراخ بالصوص الفرنسي. ما تتخضوش من الاسم، هي في النهاية وصفة سهلة وسريعة ومقاديرها متوفرة في كل بيت. طعمها مختلف شوية عن وصفات الفراخ اللي جربناها قبل كده، مزيج ما بين نكهات عاملة في الاخر وصفة تجنن. ان شاء الله هتجربوها وهتعجبكم. يلا بينا بقى نروح نشوف المقادير وطريقة التحضير، ولكن ما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه معايا هنا صدور فراخ مخليه، يا ريت يكون سمكها عريض شويه، ما تكونش رفيعه قوي ولا عريضه قوي. هنفردها، هنحطها ما بين كيس وندقها بالمدق بالشكل ده من الناحيه اللي فيها حبيبات. ده بيساعدها ان هي تمتص التتبيله كويس، وكمان تستوي معايا اسرع. شايفين اتفردت معايا زي الاسكالوب باني بالظبط. هحضر بعد كده بقى بقدونس مفروم، لان ده اساسي معايا في وصفه النهارده، ويا ريت يكون بقدونس فريش عشان يديني نكهه قويه. تاني خطوة معايا بقى هحضر الخلطة بتاعتنا، وهتكون عبارة عن بيضتين. هحطهم في البولة بالشكل ده. هضيف عليهم بشر من الجبنة الشيدر. بصوا، هي في الوصفة الفرنسية الأصلية بيحطوا جبنة بارميجان، ولكن احنا لو مش متوفرة عندنا نقدر نستخدم الجبنة الشيدر، مفيش مشكلة. ولو اتوفر الجبنة البارميجان خدوا بالكم ان هي بتبقى مالحة شوية، فنقلل الملح في الوصفة. بعد كده ضفت شوية من البقدونس المفروم، وهحط كمان ملح وفلفل اسود. بس كده بس كده. بهاراتها كتير سهلة وبسيطة، وكمان مكوناتها بسيطة مفيهاش اي حاجة. هنقلب بقى المكونات دي مع بعض كويس قوي. بعد كده بقى هجيب طبق فيه دقيق، هغلف قطعة البانيه بتاعتي بالدقيق كويس جدا، والخطوة دي مهمة قوي قوي عشان ده بيخلي خليط البيض يمسك في قطعة البانيه وما يسيلش من عليها. هننزل بعد كده بقى في خليط البيض بتاعنا، نغلفها كويس قوي. وفي طاسة على النار فيها معلقة كبيرة من الزيت، وهحط مكعب زبدة كبيرة. عذرا بقى النهاردة هنكتر زبدة، لان المطبخ الفرنسي اصلا بيحب الزبدة جدا. نسيبهم يسخنوا مع بعض كويس قوي، عشان اول ما ننزل الفراخ تاخد تشك جامد، وطبقة الكفر بتاع البيض ده يمسك فيها كويس. واحنا بقى بعد ما حطيناها ما نقلبش فيها كتير عشان الكفر ما يفكش منها. نسيبها خالص لحد ما تاخد اللون اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. شايفين بقى، هو ده اللون اللي احنا عايزينه. نسيبها تاخد كمان لون على الجنب التاني. بالظبط كده. نشيلها بقى ونكرر كل الكمية بالشكل ده لحد ما نخلص كل الكمية. وبعد كده في نفس الطاسة هي هنضيف كمان مكعب من الزبدة. اول ما الزبدة تسيح معايا هنبدأ ننزل بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم. يا ريت الثوم يكون فريش، ما يكونش متفرز، عشان نكهته تكون قوية ويديني طعم حلو قوي وتست عالي في الاكل. اول ما ريحة الثوم تبدأ تظهر هننزل بباقي المكونات. معايا هنا كوباية الا ربع من مرقة الفراخ. اي مرقة موجودة عندك شايلها في الفريزر من وصفة سابقة نقدر نستخدمها في الوصفة، مفيش مشكلة. هننزل بشوية كمان من البقدونس المفروم. حابين يبقى فيها صوص اكتر من كده تقدروا تكتروا شوية من كمية الشوربة. كمان هحط ملح وفلفل اسود.
هسيب لكم كل المقادير في الديسكريبشن، تقدروا تراجعوها في اي وقت لو حابين. اخر تكه معايا بقى وهي اللي بتظبط الطعم جدا جدا، وهي عصرة نص الليمون، اوعوا تنسوها. بعد كده هننزل بقطع الفراخ بتاعتنا في الصوص ده. وعشان الصوص ده بقى معايا يتقل ويديني قوام حلو قوي، حطيت معلقه من النشا على ربع كوبايه من الميه، وهننزل بيها بالشكل ده كده. ده بقى بيخلي قوامها حلو قوي قوي. هنسيبهم يغلوا مع بعض غلوتين كده لحد ما نحس ان الصوص تقل معايا، وفي الاخر نقدر نضيف عليهم رشه من الجبنه الشيدر كمان. وبس كده وصفتنا خلصت وما خدتش وقت خالص خالص. عملت جنبها شويه رز ابيض بسمتي كده بالحبهان والمستكه، وكانت وصفه لذيذه جدا جدا، كاننا قاعدين في مطعم بناكل وجبه من مطعم فرنسي حلو جدا. ان شاء الله هتجربوها وهتعجبكم قوي قوي. يا رب الفيديو والوصفه تكون عجبتكم. اشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده. باي باي.